استقبال اسطوري. اسود الاطلس مشاو لمدينة وجده اليوم، مع وصلوا كان واحد الاستقبال حافل بالطباله والغياطه والموسيقى والجمهور فرحان ديال وجده. الصراحة الناس ديال وجده سير الله يعطيكم الصحة على التعامل اللي تعاملتوا مع اسود الاطلس وطلعتوا لهم المعنويات، وهذا الترحيب هذا كيزيدهم ثقة في النفس باش يزيدوا يعطيو المجهود اللي عندهم اللي في قلبهم باش يفرحونا وباش ينشطونا. وصلوا الحمد لله بالطباله والغياطه، الامور صدقات زوينة، كلشي داز بخير وعلى خير. ودابا راهم مشاو دخلوا لل terrain ولعبوا شوية في ال terrain ديال وجده اللي غادي يلعبوا فيه، يكتشفوا ويعرفوا بزاف ديال الحوايج وبزاف ديال اللعابه اول مرة شافوا هاد الفرحة هادي، فرحوا بهذا التعامل ديال المغاربة. وفيهم اللي قال في لقاءات صحفية ديال الصفحة ديال المنتخب الوطني، قالوا باللي اجواء زوينة واستقبال رائع، وهذا الشيء كيزيد يفرحنا اكثر واكثر. وخاصكم تعرفوا بان ملي كتكون الامور زوينة والهضره غزاله، لعابه جداد كيزيدوا يفرحوا بالانتماء المغربي ديالهم. وان شاء الله نتسناو غدا ماتش زوين. تحية وحظ موفق للجميع اللعابه وليكم والجميع، الله يسخر الامور.